مرحبا. يتجه الكثير من الناس إلى الطب الشعبي التقليدي أو الطب البديل، رغبة منهم بالاستفادة من جميع العناصر الطبيعية والاستطباب بها، والابتعاد عن المركبات الكيميائية التي تسبب العديد من الآثار السلبية لجسم الإنسان. ولعل من أشهر أنواع الطب الشعبي التقليدي في العالم الطب الشعبي الصيني، وعلاج الإبر الصينية التي تعتبر علما قديما جدا، عرف في الهند كما عرف عند قدماء المصريين، إلا أنه تطور في الصين ووصل إلى درجة عالية من التنظيم. فما هو الطب الشعبي الصيني؟ وما هي أشهر الأمراض التي يعالجها؟ هذا ما سوف أجيبكم عنه اليوم في هل تعلم مع هديل. هل تعلم أن الطب الصيني ينظر إلى الكون بأكمله وإلى الإنسان على أنهما وحدة متكاملة؟ فالكون في الطب الصيني هو جذع الشجرة، والإنسان هو فرعها. وهل تعلم أن الطب الصيني يعتمد على إدخال الطاقة الكونية التي تسمى تشي إلى جسم الإنسان لتقوم بتغذية أعضاء جسم الإنسان وتنشيطها، وذلك عبر نقاط محددة في جسم الإنسان يقومون بفتحها بواسطة الإبر الصينية. فالإنسان في الطب الصيني بحاجة لأن ترويه الطاقة الكونية تشي كما تروي المياه جذوع الأشجار. وهل تعلم أن الإنسان بالنسبة للطبيب الصيني يتكون من عنصرين، سالب وموجب؟ فالعنصر الموجب يتصف بالحرارة والجفاف والنور، بينما يتصف العنصر السالب بالبرودة والظلمة والرطوبة. ويجب أن يكون هناك توازن دائم بين العنصرين الموجب والسالب حتى ينعم الإنسان بصحة جيدة. أما إذا اختل هذا التوازن فيحدث المرض، ويكون العلاج هو فتح الممرات المغلقة بواسطة الإبر الصينية لتسير الطاقة شي من العنصر الموجب إلى العنصر السالب. فكل عضو من أعضاء جسم الإنسان سواء كان كبدا أو رئة أو قلبا أو غيرها من الأعضاء بحاجة لأن تصله الطاقة شي. وهل تعلم أن هذه الممرات في جسم الإنسان هي ممرات وظيفية وليست تشريحية، أي أننا عندما نشرح جسم الإنسان لا نجد هذه الممرات. وهل تعلم أن الطبيب الصيني يتجه في البداية إلى النبض واللسان، لأن النبض واللسان في الطب الشعبي الصيني هو كالأشعة في الطب الغربي التقليدي، ويستطيع الطبيب الصيني من خلال قياس النبض بيديه معرفة ضغط الدم بلمسة واحدة. وهناك 18 شكلا للنبض في الطب الشعبي الصيني، فلكل مرض نبضه الخاص. كما يستطيع الطبيب الصيني من خلال فحص اللسان معرفة أعماق جسم الإنسان وما يجري فيه. وهل تعلم أن الطب الشعبي الصيني يستخدم بخورا معينا يسمى الموكسي، وهو عبارة عن عشبة طبية تسمى أرتيميزيا فالجاريس، ومن الممكن استبدال الإبر الصينية بهذا البخور، وذلك من خلال وضع قطعة من هذا البخور على النقطة التي يريدون للطاقة تشي أن تدخل عبرها إلى جسم الإنسان، ثم يقومون بإحراق هذه القطعة وتكون النتيجة واحدة، وهي فتح المجاري المغلقة للسماح للطاقة تشي بالدخول إلى جسم الإنسان عبرها. وهل تعلم أن الصين تحتوي على جامعات للطب الشعبي الصيني بالإضافة إلى جامعات الطب الغربي التقليدي؟
ففي مدينة شيندو الصينية لوحدها يوجد 22 كلية للطب الشعبي الصيني بالإضافة إلى كليات الطب الغربي التقليدي. ويتوجب على الطبيب الصيني الذي يرغب بدراسة الطب الشعبي الصيني دراسة الطب الغربي التقليدي إلى جانبه ليتمكن من ممارسة العمليات الجراحية عند اللزوم. وهل تعلم أن الإبرة الصينية هي أفضل علاج للسمنة وللصداع النصفي وبعض حالات القرحة المزمنة وبعض حالات السكر التي لا يجدي معها الأنسولين؟ ففي بعض الأحيان يدمر الأنسولين في داخل جسم الإنسان ولا يؤدي إلى أي تحسن يذكر. والآن إلى معلومتنا الغريبة لهذا اليوم. هل تعلم أن الطب الشعبي الصيني يعتمد على العلاج بالأعشاب إلى جانب العلاج بالإبر الصينية؟ فالصين مجتمع زراعي ويعتبر اهتمامهم بالأعشاب اهتماما طبيعيا، والدراسة الصينية للأعشاب تعتبر من أكبر الدراسات في العالم، ويوجد في الصين أكبر جامعة للأعشاب في العالم، وهم يقومون بإحضار الأعشاب من جبل إرمي المقدس في مدينة شيندو الصينية. وهل تعلم أن صيدلية الأعشاب في المشفى الشعبي الصيني صيدلية متنوعة جدا، فهي تضم جميع أنواع الأعشاب التي يمكن أن تخطر ببالك. والغريب في الموضوع أنهم يدخلون في صيدلية الأعشاب إلى جانب الأعشاب الحشرات المجففة كأم 44 والعقارب المجففة والخفافيش المجففة، إلى جانب استخدام أجزاء من أعضاء أجسام الحيوانات كالقرود والتماسيح، كما يستخدمون لحاء أشجار معينة لعلاج آلام الظهر وبعض حالات الإجهاض المتكرر. وفي ختام هذه الحلقة، وقبل أن أطرح عليكم سؤال اليوم، سأجيبكم عن سؤال الحلقة الماضية الذي كان: أين درس الأمير محمد علي توفيق وما هي أشهر مؤلفاته؟ درس الأمير محمد علي توفيق في المدرسة العليا بعابدين، ثم أرسل إلى سويسرا ليدرس العلوم العسكرية في مدرسة هيكسوس بجنيف، ثم عاد إلى مصر بعد وفاة والده الخديوي توفيق في عام 1892. كان الأمير محمد علي توفيق مولعا بالجياد العربية ويهوى اقتناء الأنواع الجيدة منها، لذلك دأب على البحث عن أنواعها الجيدة خلال أسفاره، وقد وضع كتابه الرحلة الشامية أثناء سفره إلى بلاد الشام التي سافر إليها طلبا لتبديل الهواء والتعرف على معالم سوريا ولبنان. ومن أشهر مؤلفاته الرحلة اليابانية ورحلة الصيف إلى البوسنة والهرسك. أما سؤال حلقتنا لهذا اليوم فهو: كم يبلغ عدد مسارات الطاقة في جسم الإنسان؟ أرجو أن تكونوا قد استفدتم من المعلومات التي قدمتها لكم اليوم. إذا أردتم رؤية المزيد من المعلومات، أرجو منكم الاشتراك في قناة هل تعلم مع هدير، وذلك من خلال الضغط على مربع الاشتراك الأحمر وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. إلى اللقاء.